بهدوء كده يا نيلي. انا بصراحه مش مرتاح، وبلاش يا بنتي نبهدل بعض. تعالي نتطلق بالاصول، وخدي كل حقوقك وشوفي حياتك، وانا كذلك. انا هسافر ولوحدي. انا ما عنديش اي استعداد ان مستقبلي يضيع علشان لحظه غضب هنعيشها. ايوه يا جماعه، مستقبلي كله يضيع. الكلمه مش مجازا ولا حاجه، دي كلمه حقيقيه قوي. والكلام ده كان لمراتي لما حصل ما بيننا مشكله كبيره، مشكله مترتب عليها حياتنا كلها، وهيحصل فيها ايه بعد كده. بس ردها بقى واللي حصل كان مفاجأة. وعلشان تقدروا تشوفوا الحكاية، بدعوكم الأول تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في قنواتنا حكاوي الدنيا وحكاوي الدنيا 2 وقضايا حكاوي الدنيا، وتفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكوا دايما كل جديد من فيديوهاتنا. ده لو انت معانا على اليوتيوب، ولو كنت معانا على الفيسبوك لايك وشير لو حبيتوا الفيديو. وبينا نبدأ حكايتنا. أنا سليم، متجوز وبشتغل برا مصر. بشتغل في دولة أوروبية بقالي أكتر من 5 سنين، والحمد لله وضعي كويس جدا هناك. ومتجوز نيلي بقالي حوالي 8 شهور، منهم 6 شهور أنا مسافر. والمرة دي بقى نزلت أجازة علشان أظبط لها ورقها وأخدها كمان معايا. وفي يوم كنا قاعدين مع بعض، وده اللي حصل ما بينا. تعرف يا سليم، نفسي قوي أطلع حامل في أجازتك دي، أهي تبقى حتة منك معايا تهون عليا بعدك شوية. كله بميعاد يا حبيبتي، وبعدين احنا متفقين نأجل شوية الموضوع ده ولا ايه؟ يا سيدي ولا مش متفقين؟ هو انت معايا اصلا؟ ما علينا. لا يا ستي، انا هبقى معاك على طول. انا جاي المرة دي علشان اخدك معايا، بس زي ما احنا متفقين نأجل موضوع الخلفة لحد ما اخلص اقساط الشقة اللي عليا دي، وكمان ديون الجواز. هو انت مستعجلة على ايه بس؟ هو انت ليه عمال تحسبها قوي كده؟ ده الموضوع ده بالذات بيجي برزقه. احسبها علشان يوم ما ربنا يكرمنا ما نقص ابني او بنتي اي حاجه، ويبقى خيري كله رايح لهم. مش هبقى ما بين اقساط وتسديد ديون وكمان مسؤوليه طفل. اكيد هقصر. وانا كل ده على فكره مكلمك فيه. هو انت عيله قوي كده ليه؟ انا عيله عشان عاوزه اخلف منك ونبقى عيله؟ لا، علشان عاوزه تخلي باتفاقنا، تبقي فعلا عيله ومش قد كلامك معايا. وانا مش هعمل حاجه غصب عني وانت مش هتورطيني. من ساعة لما جيت ملكيش أي كلام غير في الموضوع دوت، زن زن زن، وإحنا كنا متفقين ومخلصين كلام فيه ووافقتي عليه. وكلمة مني على كلمة منها هوب الموضوع كبر جدا ما بينا، وكل واحد فينا بكلمة أصعب من اللي قبلها. وما حسيتش بنفسي من كتر العصبية غير لما لقيتني بقرب منها وكل وشي مليان عصبية، ولقيتها بتقولي: هو أنت كمان عاوز تمد إيدك عليا يا سليم؟ هو انت فاكر ان عشان ماما مسافره هتستفرد بيا؟ والله لو مدت ايدك لطلب لك البوليس يجي ياخدك من هنا ويشيلك. الله على الادب والاخلاق، تطلبي لي انا البوليس؟ طب هاتي اللي تجيبيه، انا ما بتهددش. وساعتها فضلت برضه تكمل استفزاز فيا وترد عليا بطريقه وحشه جدا. ما حسيتش بنفسي ساعتها غير وفعلا رفعت ايديا ومدتها عليها. اكيد يعني انا ما كنتش صح، اكيد دي حاجه غلط وتغلطني من ساسر راسي، حتى لو كان اصل الحكايه الحق فيها معايا. برضه مفيش حاجه ابدا تبرر لكده. بس اللي هيفهمني هما الناس المقيمين في الدول الاوروبيه. فعلا ممكن هناك الست تطلب لجوزها البوليس بكل سهوله لو بس على صوته عليها مش مد ايديه، وتبقى وقتها قضيه وممكن يترحل فيها. وساعتها بقى قالت لي: هي حصلت بتمد ايديك عليا وكمان هنا؟ امال لما اسافر معاك هتعمل فيا ايه هناك لوحدي؟ اللي حصل ده مش هيعدي على خير. تسافري فين يا حبيبتي؟ انسي موضوع السفر ده خالص، والله ما انت طالعه بره مصر. احسن برضو، انا اصلا مش عاوزه ابقى معاك، انت انسان همجي وانا بقيت اخاف منك. فعلا على قولك كده احسن برضو. مش عاوزه تبقي معايا؟ يبقى من دلوقتي انا هتصل بمامتك حالا وهكلمها تيجي تاخدك وتشوف حل بقى معاكي. وسبتها ونزلت، وبعدها عرفت انها كلمت مامتها وقالت لها: يا ماما انا عاوزاكي تجيلي، انا اتخانقت انا وسليم
ونزل وسابني وكمان حابسني وقافل عليا. يوه، لا حول ولا قوة إلا بالله. ليه يا بنتي كده بس؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو إيه اللي حصل وصلكوا لحاجة زي كده يا نيلي؟ مش وقت كلام في التليفون، أنا عاوزاكي تجيلي حالا. طبعا كلمتها وعمالة بتعيط، ولقيت مامتها بتكلمني بعد ما قفلت معاها. هي كانت مسافرة عند أختها، وهي بعيدة عننا بحوالي 3 ساعات سفر، وده اللي حصل ما بيننا. كده برضو يا سليم؟ بقى هي دي الأمانة اللي أنا موصياك عليها؟ إيه يا ابني؟ إيه اللي حصل لكل ده؟ بتحبس نيلي في البيت يا سليم؟ حضرتك بس لازم تفهمي كويس إيه اللي حصل بالظبط، وتعرفي قد إيه هي استفزتني ووصلتني للمرحلة دي. وبعدين يعني أنا مش حابسها ولا حاجة، أنا قفلت الباب وهي معاها مفاتيحها جوه، أنا ما عملتش حاجة يعني. أنت الراجل يا سليم، يعني أنت اللي تلم الدنيا. خلاص يا سليم خلاص، أنا هاجيلكوا بكرة ونشوف هنعمل إيه مع بعض. وفكرت مع نفسي كتير، لقيت إن اللي زي دي ما يتأمن لهاش أبدا بره، يتخاف منها بجد، رغم إن إحنا واخدين بعض عن حب، وهي طيبة قوي وبتحبني واستحملت معايا ظروف صعبة وكانت صابرة وراضية. بس مش عارف مالها المرة دي. ولقيت نفسي داخل على موقع الطيران وبحجز تذكرة واحدة بس بعد يومين. ولما روحت قعدت أتكلم معاها وقلت لها بهدوء كده يا نيلي، أنا بصراحة مش مرتاح، وبلاش يا بنتي نبهدل بعض، تعالي نتطلق بالأصول وخدي كل حقوقك وشوفي حياتك، وأنا كذلك. أنا هسافر ولوحدي، أنا ما عنديش أي استعداد إن مستقبلي يضيع علشان خاطر لحظة غضب مننا، وده قرار ومش هرجع فيه أبدا. قلت كده وأنا متوقع منها طبعا جبروت الدنيا فيها، تزعق ويبقى الند بالند زي ما هي ورتني الوش التاني ليها. بس لأ، أنا اتفاجئت برد فعل منها غير المتوقع تماما. لا يا سليم، لا علشان خاطري اوعى تسيبني، اوعى تعمل كده، حقك عليا، أنا أسفة. أنت عندك حق، أنا عيلة وكل حاجة وحشة قلتها فيا هي حقيقة وصح، بس ما تسيبنيش يا سليم، ما تسيبنيش. أنا ما أقدرش أعيش من غيرك، أنا والله مش هزعلك تاني أبدا، ولو مش عاوز تاخدني معاك أنا موافقة، بس ما تطلقنيش، ما تسيبنيش. وفضلت تعيط على آخرها. رد فعلها حقيقي صدمني، قعدت ترتعش وتعيط عياط هستيري كأنها عيلة صغيرة، وتحضن وتبوس فيا، لدرجة كمان إنها باست إيديا. ولقيتها بتقولي مش هعمل كده تاني، ما تمشيش وتسيبني، أنا أسفة. وعياط وتصرفات توجع القلب، أول مرة في حياتي أشوفها كده. هي أصلا عنيدة، فتوقعت يعني تقول لي يلا مع السلامة في داهية، لكن عياط واعتذارات بالمنظر ده ما جاش على بالي، صعبت عليا قوي. وساعتها قلت لها اهدي بس يا نيلي، انت قلبك هيقف يا بنتي من كتر العياط، تعالي ننام دلوقتي وبكرة نتكلم مع بعض. لا، أنا مش عاوزة أتكلم تاني، أنا عاوزاك ما تسيبنيش يا سليم، ما تسيبنيش وبس. تعالي بس يا حبيبتي، تعالي اغسلي وشك كده على بال ما اجيب لك كوبايه عصير تهديكي وننام، خلينا نقفل اليوم ده. وفضلت قاعد جنبها لحد ما راحت في النوم. وتاني يوم حماتي كلمتني، وده اللي حصل في المكالمه. انا نازله اهو يا سليم، ابن اختي هيركبني وهاجيلكوا على طول. لا يا طنط، لا ملهوش لزوم، ما تتعبيش نفسك يا حبيبتي، احنا حلينا الموضوع سوا، الحمد لله، احنا اتراضينا. الحمد لله يا حبيبي، ربنا يهديكم يا ابني. طول بالك يا سليم، انتوا لسه يا حبيبي في اول سنة جواز، يعني لسه بتفهموا طباع بعض وتاخدوا على بعض كده، حبة عليك وحبة عليها، علشان يا ابني الحياة تمشي ما بينكم. وخلي بالك لازم هتحصل مشاكل، بس مش دي ابدا طريقة حلها. الصح يا ابني تقعدوا مع بعض كده، تتكلموا بالعقل، تحلوا مشاكلكم سوا من غير ما تدخلوا اي حد بينكم، حتى لو كنت انا. حاضر يا طنط، حاضر ان شاء الله، دعواتك بس. ربنا يصلح ما بينكم يا حبيبي، وانا برضو هكلمها واشد عليها شوية. وقفلت معايا وكلمتها، وعرفت بعدها ان ده اللي حصل ما بينهم.
أنا كنت جاية لكم يا نيلي، بس سليم قال لي إنكم اتصالحتوا. يا ماما الحمد لله. انت عارفة أنا بحب سليم قد إيه، وأنا أصلا ما بشوفش أي حد في الدنيا غيره من يوم ما عرفته. طيب يا حبيبتي، ربنا يخليكم لبعض. بس انت يا نيلي لازم يا حبيبة قلبي لما تلاقي المناقشة شدت ما بينكم والمواضيع بتكبر قفلي عليها، اسكتي، وبعدها تكملوا كلامكم وانتوا رايقين. لكن انت تعلي وهو يعلي، يحصل ايه بقى؟ الشيطان يتمكن منكم، واحب ما عليه يفرق بين الراجل ومراته. لا يا ماما لا، بعد الشر، يا رب ما اشوفش اليوم ده ابدا. يا رب يا بنتي، ربنا يهدي سركم يا حبيبتي. شغلي القرآن في البيت، وربنا يبعد عنكم وزات الشيطان ويملى بيتكم مودة ورحمة. يا رب يا ماما. أنا دلوقتي مش عارف، مش فاهم أعمل إيه. جوايا صوت بيقول لي دي لو معايا في أوروبا وفي لحظة غضب هتجيب لي الشرطة فعلا وتوديني في داهية، وصوت تاني بيقول لي دي هبلة وغلبانة وطيبة آخرها تبعبع بكلمتين وعمرها ما تعملها أبدا. إحنا ما بينا حب ومواقف حلوة كتيرة. أنا مش قادرة أتخطى انهيارها لما جبت لها سيرة الطلاق. أنا فعلا بحبها، بس في نفس الوقت قلقان ومتلخبط. وبعد ما اتغدينا لقيتها بتقولي أنا آسفة أوي يا سليم، أنت مش عارف أنا بحبك قد إيه، وما تخيلش أبدا دنيتي دي من غيرك، وإحنا على اتفاقنا هسمع كلامك وأفضل زي ما أنت متعود مني، هادية ومش عصبية. إحنا شفنا مع بعض كتير أوي يا سليم، ولا نسيت؟ لا يا حبيبتي طبعا أنا ما نسيتش. أنا دايما أقول من وراكي قبل ما أقول قدامك إنك فعلا صبرتي معايا كتير واستحملتي معايا قوي. بس لو سمحت أنا عاوزة منك وعد، وعد واحد بس، مهما حصل ما بينا نتكلم بلساننا وعقلنا، وما يصحش منك أبدا موضوع مد الإيد ده. أنا مرضتش أقول لماما لأني عاوزة دايما صورتك تبقى كويسة قدامها وما تتهزش. بس أنت عارف برضو يا سليم إن مش أنا اللي ينفع أتعامل بالطريقة دي أبدا. طبعا يا حبيبتي، مفيش أي ست في الدنيا ينفع تتعامل بالطريقة دي أبدا، وكله إلا الإيد. أنا مش عارف كان عقلي فين، وندمان ندم عمري كله على حركة زي دي، وعمرها ما هتتكرر، وده وعد مني ليكي. انت عندك حق، أنا آسف يا حبيبتي، أوعدك عمري في حياتي ما هعملها تاني أبدا. بس انت كمان اوعديني إنك تحتويني، تمتصي غضبي، ويبقى عندك الحكمة اللي تعرفي تتعاملي بيها معايا، نحل كل أمورنا بطريقة آدمية مني ومنك، علشان دايما تبقى حياتنا هادية. ربنا يخليكي ليا يا رب. أوعدك يا حبيبي، حاضر، وما يحرمنيش منك أبدا يا روحي. وهنا هي طمنت خوفي قوي، لأني عارف إنها بتحبني فعلا، وعارف إن فيها الخير. وسافرت أنا وهي وعشنا أحلى وأهدى حياة. ممكن يا جماعة لحظة غضب تحس بعدها إن الدنيا وقفت وإنك مش قادر تكمل، بس لما نهدى ونفكر كده بنلاقي إن ده شيطان هو اللي بيتكلم ساعتها. فإحنا لازم نتعامل حقيقي بحكمة، وما نخليش غلطة تمحي مودة. لا، هنخلي المودة هي اللي تمحي الغلطة. وما ننساش أول سنة سنتين في الحياة الزوجية بتكون أصعب سنين الحياة كلها. مهما تخيلنا إن إحنا عارفين بعض، فإحنا لسه بنتطبع بطباع بعض، بنعرف إيه اللي يضايقنا وإيه اللي يفرحنا. فبنروح على بعض كده في الفترة الأولى دي، ناخدها بشويش بشويش، وكله هيعدي ويفوت بالاحترام والمودة. ولو وصلتوا لنهاية حلقتنا بتمنى ما تنسونيش في اللايك